عليكم. بعض الأهداف تستحق الجلوس والمشاهدة بانبهار كهدف اللاعب المغربي أسامة الإدريسي، الهدف الأسطوري والخرافي في مرمى بوتافوغو البرازيلي. لاعب باتشوكا المكسيكي يسجل هدف خرافي، هدف عالمي في كأس القارات للأندية. اللاعب المغربي مع فريقه المكسيكي. نعم، من أجل هذا نحب كرة القدم، من أجل هذه المهارة وهذا السحر وهذا الفن وهذا الجنون نحب كرة القدم. شاهدوا معي الهدف. أسامة الله، يا له من هدف يا أسامة، يا له من هدف يا أسامة، يا لها من بداية يا أسامة. هنا في ليلة ديربي الأمريكيتين يظهر أسامة. لا زال المرور، لا زال عرضية ولكن أيضا ركلة مرمى. روعة حقيقة، هدف روعة. الإدريسي باش تخربق دفاع البرازيل، باش تخربق المكان التي أنشئت فيه كرة القدم وهي البرازيل، ويجي لاعب مغربي وتخربقهم كاملين، تلصق هذا مع هذا وكلشي تخليهم نعم سيدي في الأرض، كلشي مطيح، كلشي مشقلب، يتساقطون كأوراق الخريف. راه خصك تكون مغربي نعم سيدي، خصك تكون مغربي باش دير هذا الفن هذا وباش تسجل هذا الهدف الأسطوري على فريق البرازيلي. أسامة الإدريسي يواصل الإمتاع والإبهار مع الفريق ديالو باتشوكا المكسيكي، ويصنع التاريخ مع هذا الفريق. والمباراة المقبلة ستكون صعبة جدا لأسامة الإدريسي ليثبت مرة أخرى علو كعبه أمام الأهلي المصري، أمام الرفقاء المغاربة يحيى عطية الله ورضا سليم، وكذلك المدافع أشرف داري. بذلك اللاعب يبرهن أنه يستحق أن يكون ضمن خيارات المدرب الركراكي، لكن وخاصة في هذا المركز هناك لاعبين كثر وأيضا ينشطون في أندية كبيرة داخل أوروبا. لذلك من الصعب جدا أن ينافس داخل صفوف المنتخب، لأن المنتخب اليوم أصبح يتوفر على عدة لاعبين في عدة مراكز، وخاصة هذا المركز هذا الجناح المهاجم 7 عامر بزاف، ديوب، بن صغير، الزلزولي، رحيمي، بزاف. الصحراوي سجل البارح عاود